العنبري كره معاه يلعبها لجاسم يعقوب. جاسم يعدي ناحيه شمال جاسم ويحاول يمر جاسم ويعدي يلعبها جول. الله كبيره يا ابو حمود وفيصل ما عليه. دخيل دخيل بيعدي كره مع الدخيل شوت جول اوت. الله فيصل الى جاسم يعقوب يشوت جاسم يعقوب وشوت جاسم يعقوب شو الكوري يحصلها مشتركة جاسم بيحصلها لعب عرض الملعب جول جول. الله اكبر مو معقول 34 الدخيل تفاهم كبير بين الدخيل وبين جاسم يعقوب حوطي ناصر الغانم فيصل الدخيل جاسم يعقوب جاسم بيعدي المرعب متقدم وصل بالجول طلع عرضيه طلعها حطها حطها مره ثانيه. الله لعبها للدخيل نما سريعه والمدافع الدخيل اسرع لها والدخيل يوصل والدخيل يعدي ويلعبها يعرض ملعب الدخيل سايل عليها جاسم فاضي جول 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 جاسم جول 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 لازم جول جول الدخيل وجاسم الدخيل وجاسم فعلا يسجلون اغلى ثلاثة ملعب. الدخيل لعبها جاسم يعقوب لعب بري ماضي انما بيحتفظ فيها جاسم يعقوب ثم جاسم يعقوب كرة معاه يحاول يعدي يعدي جاسم يعقوب وبيعدي جاسم يعقوب بس في فاول يعطيها جاسم يعطيها جاسم جاسم كرة معاه لعبها للدخيل شوت الدخيل ترجع مرة ثانية توصل إلى فليطح بيلعبها لجاسم أبيد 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 طح جاسم جاسم فليطح طح جاسم جاسم فليطح طح جاسم جاسم فليطح فليطح جاسم كرة معاه جاسم لعب فليطح حطها النما براسه تروح الكرة برا الملعب.